صيد ناية المصلخ البشري، لأنه اللي يمسكونه ما له رحمة. وصلنا صيد ناية، أكبر مصلخ بشري في سوريا كلها. هذا المكان اللي دخلناه معجزة حصلت في سوريا حتى خلتنا كشباب نجي نفوت عليه ونطلع أحياء. معقولة الشيء كنا نخاف منه من الصغر لحد الآن انتهى هيك فجأة؟ لكن بهذا المكان اللي أنا واقف فيه تحديدا مئات آلاف الناس قتلوا. راح نفوت هلا على داخل السجن ونشوف الطرق اللي كانوا يقتلوا فيها الناس. هذا المكان كان أكبر سجن سياسي بسوريا، واليوم تحول لمتحف بعد ما تم تحرير سوريا من نظام بشار الأسد الفاجر. هاي ورقة لقيناها بسجن صيد ناية موجودة، بس أشوف شو لحتى أقرأ شو مكتوب. أنا الموقع عدناه محمد خالد المحيميد، والدتي تولد 1992 حمص. أصرح وأتعهد بعدم ذكر أي معلومة سمعتها أو شاهدتها خلال فترة توقيفي في السجن العسكري الأول، واستلمت كافة أماناتي النقدية والعينية وكافة الوثائق التي كانت بحوزتي، وفي حال ثبت العكس فأنا مستعد للمساءلة القانونية، وعليه أوقع إخراج قيد عسكري زائد إخراج قيد مدني زائد لوحة مدنية. هاي كله شوف رسمة يوقعون العالم على أوراق مو مستلمين. اللي يحكي بعد ما يطلع من السجن خلاص أنت موقع على عقد حياتك. إذا بوابة صغيرة ممكن تنزلك لمكان تحت الأرض يكون بعالم ثاني، لكن هون شوف هاي محاولات التنقيب للأماكن اللي ممكن يكون فيها نفق. هذا معتقد. بس هلا ما دام هذا نفق فأكيد في شيء يؤدي لمكان. والله العظيم ما كنا متخيلين يجي هذا اليوم. آلاف الناس ماتت بهذا المكان. شيء يقهر والله العظيم. عاملين مدينة بس لحتى يجيبوا فيها كل واحد كان يقول لهم لا أنت ذبح معلم. بس هذا هو الإرهاب، يعني في تفنن بالذبح، شنق، قتل، يحطونك بمكبس معلم، يزتوا عليك أسيد، طرق، خوف. أقسم بالله العظيم خوف. اللي يقول لك أنت ليش ما كنت تحكي يا أخي إذا تناوشوك رح. هذا مدخل صيد ناية، مدخل السجن. مجرد ما دخلت من هذا المكان فأنت مفقود. صديقنا هون كان معتقل بهذا السجن سابقا في غرفة اسمها غرفة السل كان أو المرضى موجودة هون أغلبيته السل. إيه في بكل جناح في غرفة كان لغرفة السل. أول ما واحد يبين عليه الأعراض كان رئيس المهجع، طبعا ما يعرفوا لرئيس المهجع، المهم يطالعوه وياخذوه على غرفة السل. غرفة السل يوم بيموت. في مرض نفسي بالموضوع يا جماعة، ما في بشر حقيقيين يعاملوا بشر بهاي الطريقة وبهاي اللذة. تخيل العقلية المريضة اللي كان يمتلكها النظام السوري. بأي دولة بالعالم إيش ما كان جرمك أنت تحكم وتروح على السجن وتقضي حكمك بالسجن. إلا عندنا أنت تنقضب نظل ينشتل بيك إلا ما تموت. إي والله العظيم يا جماعة أقسم بالله، يعني في ناس ماتت ما تعرف ليش بالحقيقة في ناس ماتت ما تعرف ليش فاتت على السجن. بكل جناح من هذا السجن الغرفة الأخيرة تكون هي غرفة السل. هاي الزنزانة بالتحديد كان ينقلوا عليها أي شخص يظهر عليه أي مرض. مجرد ما ظهر عليك مرض، والأغلب كان السل يتم نقلهم هون لحتى ما يموت ويشحطونه لعند الباب. هاي الغرفة موجودة يتم دفنه. الذل واللي يناديك بمسبب مو باسمك، يلي بسبك بأمك وبأختك مجرد ما بده يناديك تعال عندي يا ابن فلان يا أخو، ما بدنا نحكي هلا يعني ألفاظ سيئة جدا. هاي هون محاولين إنه ينقبوا على أقبية بس مو ملاقين طريق. واضح إنه نابشين كثير. شوف كثير نابشين. إحنا بدنا نعيش بسلام بس، كان هذا مطلبنا يا أخي. لحد هذا الوقت ما بدنا شيء من الدنيا. أقسم بالله العظيم هسا أنا موجود بالشام، أول زيارة لي لك، والله ما في شرطة بالشارع يا زلمة. العالم عايش هيك لحاله. صرنا نصيب من نوعية التعذيب النفسي، إنه هن ما كانوا يكتفوا بس بقتل السجين، كان بآخر أياماته قبل ما يعرف إنه هو هو يتعمدوا تعميده النفسي وإذلاله بالموت قبل موته. يعني كانوا يحاولوا يرعبوه بآخر أياماته قدر المستطاع. يعني هذا تلميذ
مو طبيعي يا زلمه. لا هون مدينه ثانيه. هذا الباب ببلش معك شيء اسمه منفردات. هذا منفردات. هون كل شيء اسمه منفردات. العظيم رعب رعب رعب. عندك قدرة تقعد 10 دقائق بهاي الزنزانة؟ المشكلة إنه الشباب قالوا لي بدك تضل هون. يعني على فكرة الكل راح وأنا ضليت مسجون. الكل راح يعني راحوا نهائيا. بس أنا ضليت لسه بالسجن. في الغرفة مليانة عناكب. كل واحد هالكبره. شوف الخوف اللي ممكن انت تحصله. هاي الحياة بالمنفردة تفوق كل هذا الخوف. شلون إذا مر علي ليل وقررت أنام هون؟ كأني عم أعيش بحلم. يعني أنا حياتي هلا كأني أنا عم أعيش بحلم. أول مرة أجي فيه على الشام سقط النظام. سجن صيد نهاية اللي كان هو مصدر خوف كبير لإلي صرت أنا فيه هلا، لكن بدون وجود النظام. حمودي يا حمودي مودي. اقسم بالله العظيم هبطت قلبي. اقسم بالله العظيم عم احكي مع الكاميرا افتح لي لون. يا بو يا جماعة 10 دقائق اقسم بالله راح تترك اثر بحياتي. بعد ما انتهينا من جولتنا بين جدران هذا السجن توجهنا لمكان ثاني تم فيه تعذيب السوريين وقتل آلاف الناس على مدى عقود، وهو فرع فلسطين. يا جماعة قد شحط عالم هالفرع. يعني تقريبا خليني اقول لك انه نص الشعب السوري رسميا زاير هذا الفرع. يا زلمة كل سجن وسجن يعني شيء ولا بالخيال يا جماعة. وصلنا فرع فلسطين وشفنا الخال أحمد الدخيل من مدينة الرقة. كان مسجون هنا يا جماعة، فبده يعرفنا على الزنزانة اللي كان مسجون فيها وإيش اللي تعرض له. هنا غرف التحقيق. الطابق الأول هذا في غرف تحقيق، والطابق الثاني كل طابق له قسم في تحقيق معين. أنا أول ما توقفت كنت أنا أراجع الغرفة هذيك 6 مراجعات، والسابعة أجي من الرقة 6 مراجعات، والسابعة قال لي لك أمانات تحت بدك تنزل معنا مشان نعطيك اياه. انت زلمه ما عليك شيء، مجرد ملتزم دينيا، انت شخص ما لقينا عليك اي خطر، راح تنزل تحت تاخذ اماناتك، في لك تليفون وهويه ومع السلامه. قلت له شكرا واني فرحان. من هاي الغرفه؟ ايه من غرفه التحقيق. هاي انتظار غرفه التحقيق. وين رحت؟ فنزلني شخص. ايه هذا الباب اللي بقى صار يفصل بين السجون وبين المنطقه الاداريه والتحقيق. انا نازل على الدرج يا شباب. انت مطمش هون؟ ايه اخ نصيف مطمش ونازل على الدرج وفرحان. مكتوب هون كانت آية قرآنية: وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. هاي شفتها بعدين بالتحقيق، أما لما نزلت كنت مطمش. لما نزلوني مشان ناخذ الأوراق فتشونا وشلحونا ثيابنا وقالوا لنا يلا بدك تنزل على السجن. قلت له أنا فوق المحقق قال لي أنت مانك مسجون، أنت بس تاخذ أمانتك وتطلع. قال لي مو اسمك فلان أحمد الدخيل؟ قلت له إيه. قال لي انزل ولاحق يلا. شلاح ثيابك ويلا. شلحنا ففتشونا ما معنا شيء، كان معي شخص ما أعرفه، وإجا واحد من السجانين مسكني من إيدي وإجا هذا قال له هذا مليان ما في محط، هذا مليان. لما وصلت للمهجع رقم 16 كله مليان على السيف يناموا الناس. أخ ناصيف هذا مهجعي هون كنت هنا هذا هو 16 رقم 16. هذا المهجع شو أنواع التعذيب اللي تعرضت لها؟ والله التعذيب النفسي أول شيء، بأنك أنت جاي هون ما رح تطلع، بأنه ممكن يسحبوا عرضك لعندك أو أهلك، بدك تعترف على شغلات ما سويتها، الجوع، البرد القارس،
ينزلوا معك فسافيس بالسجن مشان اذا صليت الفجر تطلع تاكل ضرب هون وجلد. ايه انت صليت الفجر ونقطت على الناس وانت بتتوضا. هاي صارت معنا. هذا المهجع انا بقيت فيه 3 شهور. هون صح، بهذا المكان 3 شهور. 3 شهور. نعم. ممنوع الصلاة، نصلي ونحن جالسين وانت جالس. القبلة اول كم يوم ما تسترجي تسأل حدا وين اتجاه القبلة، لانه اذا تسأله ممكن يفسفس للعسكري يسحبك برا. بالمكان اللي انت تعرضت فيه للظلم، اول ما سقط رجعت عليه، شو السبب؟ شو اللي جذبك انك تجي من الرقة هسع لهذا المكان؟ والله في عدة اسباب. السبب الاول الذكريات الأليمة اللي مرت. السبب الثاني الفرحة الكبيرة اللي وصل لها الشعب السوري بعد. يعني حاس أنا كل سجين أخلي، كل سجين أنا مو بس أنا. فرجعت لهذا المكان حتى أستذكر الآن بعض الوجوه أتذكرها وما أعرفها، من الحسكة ومن دير الزور ومن الرقة ومن القامشلي ومن درعا ومن إدلب ومن اللاذقية. قديش قلنا يا رب فرج عن هالمسلمين، يا رب هالناس هي مظلومة. هذا 60 سنة وهذا 50 سنة وهذا 18 سنة 17 سنة. أبو موفق الحسكاوي. هون ابو موفق حسكاوي، هذا من مدينة الحسكة. اللهم رب يكون مفرج كربته وطالع يا رب. أنا كتبت بس أكيد بعد يجوا ناس وراح كنا نكتب هون، بس هلا الكتابة صايرة فوق. شوف هاي الناس اللي كانت موجودة هون كلها كاتبة أسماء. شوف الأسماء. شوف هذا كاتب اسمه عدنان الكردي، غرناطة. يعني معلم ما في ايه في اكراد، بس الاغلب هم العرب المسلمين السنه، واغلب التهم لانه ملتزم دينيا او انه مره ناقش حدا او هيك شيء. يعني الاغلب، وقليل جدا اللي عنده جرم. في طوائف ثانيه اكيد، الشعب السوري كله انظلم، لكن بصراحه الظلم الاكبر كان على المسلمين. احنا مهمشين سابقا، نتمنى بالمستقبل هاي المنطقه تاخذ حقوقها حقيقه. فكان ينظرونا المحقق، ينظرونا في الضباط، ينظرونا انه نحن ولا شيء، نحن همج. حسكة بالنسبة للمناطق الثانية ولا شيء. يعني الحسكة إذا بتحكي هلا عن تطورها كله، هو قرية بإحدى المحافظات اللي كان هو عايش فيها. قالوا نحرق البلد ويبقى الأسد، وقالوا يسقط ربك كلمة كفرية وما يسقط الأسد، لكن الله باقي حي قيوم، قهر الجبابرة وقهر القياصرة وقسم ظهورهم بالموت، ومنهم هذا النتن الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغمق له في جهنم.